السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين. النهاردة هنتكلم عن موضوع مهم جدا. إزاي أقدر أخلي عصافيري بصحة كويسة؟ السؤال ده بنتسأل عليه كتير أوي. هقول لكم بعض الخطوات لو مشيتوا عليها هتلاقوا العصافير صحتها كويسة، وكمان اختلاف في حجم صحة البيض والزغاليل بأمر الله. 1. التغذية الصحيحة. الطيور ليها غذاء أساسي ولازم يكون موجود في القفص، زي الدنيبة والبنكم والفلارس بنسبة 1 كيلو للدنيبة، أما البنكم والفلارس ربع كيلو من البنكم وربع كيلو من الفلارس، دي في الصيف. أما في الشتاء بنزود ربع كيلو فلارس. الحبوب المنقوعة، ودي عبارة عن حبوب الغلة والذرة والبسلة الجافة والفول المنقوع والكلام ده. هو نحطهم في مية لمدة 3-4 أيام مع تغيير المية كل 4 أو 6 ساعات كده تقريبا، ونقدمهم للطيور مرتين تقريبا كده في الأسبوع، ونقدمهم للطيور مرتين في الأسبوع على الأقل بعد تصفيتهم من المية. خلطة البيض بالبقسماط، ودي عبارة عن بيض مسلوق ما يقلش عن 15 دقيقة، وبعدين بتتهرس بالقشر ويتضاف عليها معلقة كبيرة من البقسماط، وما تسيبش البيض أكتر من 2 ساعات للطيور عشان بيفسد. بيتقدم مرة أو مرتين في الأسبوع في حالة وجود زغاليل. الخضروات والفواكه زي الخس والجرجير والفلفل والبطاطس والتفاح والجزر وقشر البطيخ والكلام ده كله، لازم نحط خضروات وفواكه مرتين في الأسبوع، وما نكترش منه لأنه بيجيب إسهال للطيور. ونحذر من وضع البصل والكرات والبروكلي لأنه أحيانا بيقتل الطيور. عظام السيبيا والمحار لازم تبقى موجودة في القفص على طول، لأنها بتدي الطيور كالسيوم. في حالة إن الطيور ما بتاكلش الوجبات اللي احنا قلناها دي، هنجوع الطيور من 4 ل6 ساعات، وبعد كده هنحط لهم الوجبات دي. لو ما كلوهاش بنحط عليهم حبة دنيبة كده شوية صغيرين، ما نكترش برضو، وإن شاء الله هياكلوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.